Hello يا حلوين، واش راكم؟ ان شاء الله تكونوا بخير. انا ça va الحمد لله. دخلت للدار، طيبت، كليت ونظفت الدار، ستيكيتها روعة الروعة. واش نحكي لكم؟ parce que كي نشوف الدار مستيكيه moral ي يطلع الصراحه. désolée parce que صوتي رايح شويه، سامحوني. ندير شوية مسك تاع مينياس. جيت نحكي لكم على المسك تاع مينياس. هذا المسك تاع مينياس خطير خطير. ما صوتي وش بيها ماركة، خطير يا البنات، خطير بزاف هايل. شوفوا هذا واسمه مسك الفخامه. هذا مسك بصح ماشي مسك الطهاره، فيه ريحه المسك بصح رايح فيه floral شوية.